السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوا، وكم من ضال تاه هدوا، فما أحسن أثرهم على الناس وما أقل أثر الناس عليهم. هم منار البلاد وسرج العباد، إذا ظهرت للناس سروا واهتدوا، وإذا غابت عن الناس ضلوا وضيعوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان الدين عند الثريا لذهب به رجل من فارس، أو قال من أبناء فارس حتى يتناوله. أخرجه مسلم. أيها الإخوة الكرام والأساتذة العظام، إن الموضوع المنتخب من قبل مشرف النادي يدور حول العوائق في طلب العلم في هذا الزمان. والعوائق جمع عائق، وهو كل أمر يمنع المرء من طلب العلم. وهذه العوائق قد تكون مانعة من تحصيل العلم، وقد تكون مانعة من الاستفادة من العلم الذي يتحصله المرء. وقد ذكر أهل العلم العوائق في طلب العلم أكثر من 20. ومن العوائق في طلب العلم فساد النية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رواه البخاري. وسفيان الثوري رحمه الله على ورعه وجلالة قدره يقول: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. رواه في تذكرة السامع والمتكلم لابن جماعة. ومن العوائق في طلب العلم كثرة الفتن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفواحش ويلقي الشح ويكثر الهرج. أخرجه البخاري. وقال في حديث آخر: إن الله لا ينتزع العلم من الناس انتزاعا بعد أن أعطاهمه، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، فإذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. متفق عليه. ومن العوائق في طلب العلم أن يتصدى للعلم عند الأصاغر، أي يلتمس العلم عند الأصاغر ويترك كبار العلماء. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن كبارهم وأبنائهم وعلمائهم. ومن العوائق في طلب العلم عدم العمل بما تعلمت. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وكما ورد في تفسير ابن كثير عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه يقول: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يتجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. وكم ذم الله اليهود والنصارى لأنهم لا يعملون، وقال فيهم: مثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. وقال في مقام آخر: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. ومن العوائق في طلب العلم الاستحياء والاستكبار. قال مجاهد رحمه الله: لا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر. وقالت عائشة رضي الله عنها: نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. رواه البخاري في كتاب العلم. والكبر داء مهلك، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل جنة من كان في قلبه ذرة من كبر. رواه البخاري. ومن العوائق في طلب العلم الاستعجال. قال الفقهاء: من استعجل قبل أوانه عوقب بحرمانه. أحبتي في الله، على طالب العلم أن يتحلى بالصبر والجد والمثابرة،
وبهذا السبيل يستطيع التحصيل. فمن طلب شيئا وجد، ومن قرع الباب ولج. وبقدر ما تتعنى تنال ما تتمنى، وبقدر الكد تكتسب المعالي. ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. تروم العزة ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي. هذا ما عندي وبالله التوفيق.